المجاهدين هذوما جابوا البلاد، sacrifiaw بروحهم، حياتهم كاع على جالنا حنايا، باش حنا نوصلوا لهاد certain âge. نحرقوا نخلو بلادنا؟ كي نحرقوا حنا نخلو بلادنا، ليه ما نخلوها؟ نخلوها الجماعة هذوك اللي يديروا snap في كاميو تاع زبل، من بعد يجوا يعطوا بطاقة تاع فنان. خلوها له، اللي حيخدم البلاد.